اسمع ابو شعب عطنا مدري يقول عتيبه مدري اللي قلت هنا في الهانجر هاك اليوم تكفى ابو شعب صدق ايه طول ماني بحفظ ذاك الحفظ لكن بيتين ثلاثة مرحبا انا تاسع الدنيا راح الرحيب لا غن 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 تكفى ابو شعب تكفى طلبك غني وي ما غنيت الله هاك اليوم مغني انا وياك عطنا اياه والله ما غنيت انا والله عتيبي في غلا ربع عتيبه وش يقولوا من المديح وش يخلي ايه والله كنت مغنيها ما يجدنا عن كلمة والله ما غنيتها شيلة ما يجدنا عن كلمة نغنيها عطرة دي انت مغنيها بصوتك العتيبي في غلا ربعها عتيبة وش يقول من المديح وش يخلي وش يقول من المديح وش يخلي مجدنا عن كل مجد ينحكي بذكرنا عند النشامة ما يملي لا عند النشامة ما يملي شيخنا مرحبانا تاسع الدنيا الرحيبة لو مقادير الغنى مقدار ملي مقادير الغنى مقدار ملي شيخنا ما يقف إلا للمصيبة وهو اللي يزعل زبن المجلي وهو اللي يفعل زبن المجلي وان بغى وإن بغانا غاسف غزيب كلنا لفل وغاسف يسلي كلنا لفل وغاسف يسلي من بغى قرب المطالق حريبه من سعى في سكة الفرقا يولي من سعى في سكة الفرقا يولي والعتيبي في غرار ربعه عتيبه يقول من المديح ويخلي وش يقول من المديح وش يخلي والعتيبي حوالي 12 بيت بس ناسي والعتيبي في غرار ربعه عتيبه وش يقول من المديح وش يخلي كان ليلة تحفل أول يوم عيد الظاهر يوم شفت أبوي والربع عندنا راح نكسرها في الحلاق